وسهلا بيكم في قناة سبرايت شيت. النهاردة هنتكلم عن ازاي نطلع معلومات من ملف جيسون ونستعملها في اللعبة بتاعتنا. ممكن تستعمل ملف جيسون مثلا لو عندك في اللعبة بتاعتك مستويات كتيرة، ليفلز كتيرة، فانت تعمل مثلا ملف جيسون لكل ليفل، وبعد كده تطلع منه المعلومات بحيث ان هي تستعملها في اللعبة. يعني يكون عندك سكريبت كل ليفل ليه ملف، بعد كده بتستخدم جيسون فايل ده بتستخدمه في جودو ان انت تطلع المعلومات دي من الليفل من الملف ده وتعرضها في اللعبة بتاعتك. النهاردة هنتعلم نعمل الكلام ده. في البداية هيبقى عندنا الشكل ده زي انمي بيتحرك حركة عشوائية، والحركة بتتغير كل كام ثانية. ده مش هنتعلم نعمله النهاردة بس ده موجود. اللي هنتعلم نعمله ان احنا هيكون عندنا ملف زي ما قلنا ملف جيسون، وهيعرف لنا مثلا عدد معين من الانيميز دول، وكل انمي هنعرف له المكان بتاعه اللي هو الاكس والواي بتوعه ونعرضهم على الشاشة. فده هنتعلم نعمله النهاردة. دلوقتي احنا هنعمل ملف جيسون بتاعنا. ملف جيسون هو شبه التكست شوية، يعني شبه التكست الملف التكست العادي اللي بتكتبه باستخدام النوت باد اللي هو اخره TXT، بس هنا الاكستنشن بتاعه جيسون JSON. ده هنتعلم نعمله النهارده. انا هعمله باستخدام فيجوال ستوديو كود، هتلاقي اللينك بتاعه في الديسكريبشن، بس انت ممكن تعمله بالنوت باد عادي بس تغير الاكستنشن. انا فتحت هنا فيجوال ستوديو كود، هختار هنا فايل واختار نيو فايل، بعد كده هدوس كنترول اس عشان احفظه، عشان بس يجيب لي الصيغه بتاعته، وسيف از تايب هنا هتختار جيسون. دور عليه هنا هتلاقيه، هسميه ليفل مثلا، ليفل دوت جيسون او ليفل 1. كده ندوس سيف. زي ما قلت هنا في جيسون في معلومات معينه عايزين نحطها. فمثلا في البدايه نعرف حاجه مهمه. لو احنا هنا في الاول عايزين نعرف array، هتعمل السكوير براكتس دول. يعني لو دوست هنا وعملت سكوير براكتس دول كده انت هتعرف كذا اوبجكت. عشان تعرف اوبجكت واحد بس هتعمل كل براكتس دول، فكده اوبجكت واحد مثلا ده ليفل مثلا، او ممكن اعتبره زي ليفل، بس احنا هنعمل ليفل واحد بس يعني. وبعد كده مثلا عشان تعرف ليفل تاني هتحط كوما وتعمل كل براكتس برضو تاني، وبعد كده تدوس سيف. كده احنا باختصار اللي نستعمل سكوير براكتس لو انا array، ده 2 ليفلز مثلا، فدي يعتبر array. انما ليفل واحد فيهم اوبجكت، فعشان تعرف اوبجكت واحد بس هتستخدم الكيرلي براكتس. انما احنا بس دي في البدايه بس عشان نعرفها. انما احنا هنا زي ما قلنا ده هنعمل ليفل واحد بس، فهنستخدم الكيرلي براكتس بس، وندوس كنترول اس. هنا في ليفل 1 هنعرف ايه مثلا. ممكن عشان تعرف متغير في او معلومه في الملف جيسون ده هتعرفها ازاي. هتكتب مثلا نمبر، مثلا هنكتب 1، ده ليفل 1 مثلا. عشان تعرف حاجه تانية هتعمل كوما وتدوس كنترول وتنزل في السطر اللي بعده. ممكن اعرف ايه مثلا. مثلا لو عندك ليفل مثلا في حاجه زي باور مثلا، هتبقى موجوده او مش موجوده افتراضيا، يعني دي مش حاجه هنعملها يعني. فممكن تعرف زي ما قلنا انت هنا عرفت نمبر اللي هو من النوع انت، ممكن تعرف هنا في الباور ممكن تخليها بوليان ترو اور فورس، فمثلا هتكتب ترو. دول احنا مش هنستعملهم، النمبر والباور مش هنستعملهم. انما احنا اللي هنستعمله النهارده حاجتين مهمين. في الانيميز كاونت اللي هي عدد الانيميز، عدد الاعداء في اللعبه دول يعني. مثلا هنعرفهم نخليهم 5، برضه هتعمل كوما. بعد كده هنعرف البوزيشنز، الاماكن بتاعت الانيميز اللي هي الستارت بوزيشنز، او الاماكن هيبداوا فيها اللعبه. فهنكتب مثلا enemies positions زي ما قلنا. لو عندك array هتستعمل سكوير براكتس. هنا عندنا enemies positions، هنعرف الانمي اللي هو اول انمي ليه بوزيشن معين اللي هو اكس وواي، فبرضو ده يعتبر اوبجكت، برضو ما يعتبروش array. فهنعمل هنا الكيرلي براكتس وهتعمل كده. هنيجي مثلا في اول انمي هنكتبه 0 مثلا، هيبقى اسمه 0. هنا بقى هنعرف array اللي هو اكس وواي، فهنبدأ رقمين عشوائيين مثلا 10
10 و90 مثلا. ده اول انمي. كده احنا عرفنا الانميز كاونت عددهم 5، وعرفنا البوزيشنز بتاعت كل انمي. عملنا راندوم بوزيشنز، بس انت في اللعبة يعني هتكون محددهم، بس دي بس عشان نتعرف على ازاي نستعمل ملف جيسون. دلوقتي هنجيب اللعبة بتاعتنا، الملف اللي كنا عاملينه، السين اللي كنا عاملينه بتاع الانمي اللي بيتحرك حركة عشوائية، وهنستعمل الملف ده بحيث ان احنا نعرف 5 من الانميز دول، وكل انمي ليه البوزيشن اللي احنا محددينه في الملف ده. دلوقتي هنشتغل على اللعبة بتاعتنا. زي ما شفنا في الاول، احنا عندنا انمي بيتحرك حركة عشوائية، وده السكريبت بتاعه. هتلاقي لينك في الديسكريبشن في كل البروجكت ده على جيت هاب. هتلاقي فيه كل السينز وكل السكريبتس والجيسون فايل. دلوقتي هنعمل سين جديد اللي هو المين سين. هنستخدم النود العادية اللي هي نود، ممكن نسميها وورلد، وهنعمل لها سكريبت. هنيجي هنا في السكريبت اللي هو بتاع انمي. زي ما قلنا ان احنا معرفين في الجيسون فايل ان لكل انمي ليه ستارت بوزيشن، فهنعرف هنا variable هنسميه start position، هو نوع vector 2. وهنعمل function هنسميها set start position. دي اللي هنستعملها ان احنا نحدد كل position للانمي دول. دي هتاخد x و y، وهتحدد السيلف بوزيشن x equal x، اللي هو البوزيشن بتاع الانمي ده، الاكس بتاعته تساوي الاكس اللي احنا معرفينها في الفانكشن، والواي هتساوي الواي. هنيجي في السكريبت اللي هو وورلد. زي ما شفنا في الفيديو بتاع النود والسين، لو ما كنتش شفته اللينك بتاعه في الديسكريبشن، ازاي بنستعمل سين احنا عاملينه بحيث ان احنا نستعمله في سين تاني اكبر منه. ففي البداية كنا بنعرف variable اللي هو باكد سين من النوع باكد سين، اللي هو هنا هنسميه مثلا انمي سين. هنستعمل فانكشن اللي هي بريلود او لود. هنا هنستعمل بريلود. هنجيب الريسورس، او ممكن نجيبها من بره. هنا هتيجي هنا في الفايل سيستم ده، وتختار انمي سين، تدوس كليك يمين عليها، وتختار كوبي باث. كده الانمي سين ده اللي هو من نوع باكد سين. هنعمل هنا فانكشن هنستعملها في ريدي، اللي هي هنسميها init enemies، هتعرف لنا الانيميز بتاعتنا. دلوقتي هنعملها. دلوقتي عشان نستعمل الملف جيسون اللي احنا عاملينه ده، هنستعمله ازاي؟ هم 3 خطوات. اول حاجة هنجيب الفايل ده، هنعرف فايل جديد هنسميه مثلا level. هنكتب كده فايل دوت نيو. بعد كده هنعمل open للفايل ده، فهنكتب كده، هتكتب level دوت open. بعد كده هنستعمل المكان هنا بيقولك string path، فهنستعمل مكان الريسورس ده. فهنيجي هنا مثلا هنكتب دي. المفروض هنكتب كده level دوت جيسون، او احنا مسمينه level 1. واصلا احنا لسه ما نقلهوش، بس هنعمله يعني. كده في التانية بيقولك انت فلاجز، هنا هتكتب read او write. احنا هنا بس هنعمل read للفايل ده، احنا مش هنعدل فيه. هتكتب write لو هتعدل فيه، فهتكتب كده فايل دوت read.
هننسخ الملف اللي احنا عملناه اصلا، احنا لسه ما نسخناهوش. هتيجي هنا في الريسورس وتدوس عليها كده وتدوس اوبن ان فايل مانجر، هيجيب لك هنا مكان اللعبة بتاعتك على لو كنت تستعمل ويندوز في الويندوز بتاعك يعني. هنجيب هنا الملف اللي احنا عملناه، هناخده كوبي هتحطه هنا في نفس المكان. بعد كده تالت حاجة احنا هنا بيقول لنا بنعمل نيو، بنعمل اوبن كده، هنجيب زي اللاينز المكتوبة في الملف ده. فهنعملها ازاي؟ هنا اللاينز اللي احنا كاتبينها عبارة عن ديكشنري، زي ما قلنا كنا بنستعمل كيلر براكتس، فده عبارة عن ديكشنري. فهنعرف مثلا متغير هنسميه ليفل ديكت او اختصار ليفل ديكشنري يعني. بعد كده هنستعمل فانكشن اسمها بارس جيسون. بارس جيسون دي بتاخد سترينج جيسون، فهي بتاخد سترينج. فاحنا عشان نجيب كل اللاينز اللي في الملف اللي هو جيسون ده، هنعملها ازاي؟ اللي هو احنا معرفينه هنا باسم ليفل، هتكتب ليفل في فانكشن تبع ليفل احنا ممكن نشوفها اصلا يعني. لو عملنا هنا سيرش هيلب كتبت فايل، جاب لك هنا الكلاس اللي اسمه فايل. ففي هنا فانكشن في الميثود اسمها get as text، فدي بترجع لك كل التكست اللي في الملف ده. فاحنا هنا لو جينا في وورد كتبت get as text كده، كأنه رجع لك كل اللاينز اللي مكتوبة في الملف ده. وبما ان هم عبارة عن ديكشنري، فاحنا عرفناهم في متغير سميناه ليفل ديكت. فده ليفل ديكت اللي هو ديكشنري. لو مثلا دلوقتي عايزين نجرب اللي احنا عملناه ده نشوف ماشيين صح ولا غلط، فمثلا عايزين نعمل برنت، احنا معرفين كذا حاجة في الجيسون فايل ده. فلو كتبنا ليفل ديكت وعملت القوسين دول ونختار حاجة من اللي احنا كاتبينهم، يعني مثلا احنا كاتبين مثلا نمبر اللي هو 1 وفي باور، فاحنا ممكن نشوف باور مثلا اللي هي كانت ترو. لو شغلنا اللعبة بتاعتنا كده نختار السين الاساسي اللي هو هنا وورلد، احنا لسه معناش حاجة بس احنا بنشوف اللي احنا كاتبينه، فهنا جاب لك ترو، فاحنا كده ماشيين صح. فدلوقتي مثلا هنعرف عدد الانيميز دول، فهنعرف variable هنسميه enemies count. زي ما قلنا هنجيبه ازاي، هتكتب level dict اللي احنا معرفينه ده، وهتكتب اللي احنا كله كاتبينه في الجيسون فايل. احنا كنا كاتبينه كده enemies count. بنفس الطريقة هنجيب enemies positions، هتكتب var enemies positions level dict، وزي ما كنا كاتبينها برضو كنا كاتبين enemies positions. بعد كده هنعمل for loop، تكتب for I in range enemies count. بعد كده هنعرف زي سين، هنعرف كل enemy بالسين بتاعه. فهنعملها ازاي؟ هتكتب هنا var enemy، هنجيب الباك سين اللي احنا كاتبينه فوق ده، فتكتب enemy scene dot instance. لو الكلام ده غريب عليك ممكن تشوف الفيديو بتاع نودز وسين. بعد كده هنجيب من الجيسون فايل ده كل الاكس والواي بتاعت كل enemy. فهنكتب كده مثلا هتكتب var enemy x equal الانيميز بوزيشنز، الانيميز بوزيشن variable اللي احنا معرفينه ده ديكشنري برضو شبه الليفل ديكت. فهتكتب كده برضو، هنكتبها بنفس الطريقة، هتكتب enemies بوز وتعمل كده سكوير براكتس دول، واحنا كنا معرفين فيه كنا مدينه الارقام 0 1 2 لحد 4. فهنكتب هنا 0 بس ده مش هتنفع، لازم يبقى string. هتكتب كده string و0 هنا في الحالة دي اللي هي I دي بتزيد، يعني هتلاقيها 0 1 2 3 لحد 4 عشان enemies count لحد 5. فكده جبنا كل الليست، يعني دي الاكس والواي. فعنا الاكس في الاول، فهتعمل كده السكوير براكتس وتكتب 0. نفس الطريقة هنعرف الواي، تيجي هنا في واي تكتب دي واي وبدل 0 هتخليها 1.
بعد كده هنيجي في الفانكشن اللي هي تبع enemy دي، هتكتب enemy dot set start position، بياخد x و y، فتكتب enemy x و enemy y. بس كده احنا عملنا لكل enemy. كده حاجة أخيرة بس، إن أنت بعد ما بتخلص كل ده بقى هنا عملنا open، المفروض هتقفل الملف ده، فهتكتب level dot close. ممكن نشغل لعبة كده ونشوف هنجيب لنا في حاجة غلط ولا حاجة. احنا هنا نسينا نضيف كل نود من الانمي دول للسين نفسه. هتعمل كده add child وهتختار enemy، تكتب enemy. كده في الاماكن اللي احنا معرفينهم في الاول وبتحركوا حركة عشوائية. احنا معرفين 5 وكل واحد ليه مكان احنا معرفينه في جيسون فايل، وعلى اساس المكان ده احنا استخدمنا الفانكشن اسمها parse جيسون وجبنا كل الكاونت. هنا جبنا الكاونت وهنا جبنا الاكس والواي. فاتمنى الدرس ده يكون اضاف لك حاجة، ان انت ممكن تستعمل جيسون فايل ان في اللعبة بتاعتك، بحيث ان انت تعرف مثلا ليفلز كتيرة موجودة عندك ومحافظهم انت في ملفات. واستنانا في الفيديو الجاي هنتعرف ازاي نعمل العكس، يعني بدل ما انت بتحمل معلومات ازاي تحفظ معلومات عندك في اللعبة لملف جيسون. لو عجبك الفيديو ده اعمل لايك وسبسكرايب واستناني في الفيديوهات الجديدة. لو حابب تتعلم ازاي تعمل العاب باستخدام جودو انجن.